ومر صلى الله عليه وسلم بقديد على بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، شهادة ندخرها ليوم الدين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمدا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عسلامة ومرحبا بكم. اليوم إذا حب المولى عز وجل باش نشوفوا معلم من معالم المدينة المنورة. مع الأسف أهل المدينة نفسهم ما يعرفوش إلا البعض اللي قدم المغرومين بالحكايات هذوما. كما نشوفوا الخريطة اللي قدامنا، هذه المدينة المنورة، هذا المسجد النبوي الشريف، مقبرة البقيع، وهذا جبل سلع حسب نطق أهل المدينة. المعلم اللي باش نشوفوه اليوم هو متعلق بالسيرة النبوية، يعني متعلق بالمصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. المعلم هذا هو مسجد، المسجد هذا اسمه مسجد جهينة وبلي. المعلم هذا موجود في المدينة المنورة على شعب من شعاب جبل سلع. شوفوا التصويرة الأخرى، لهنا منطقة السبعة المساجد. كما نشوفوا لهنا المسجد النبوي الشريف. المسجد متاعنا موجود يعني فين الفلاش هذه. شوفوا التصويرة أخرى نلقاوها لهنا يعني بتصويرة أكبر. به نشوفوا كذلك تصاور أخرين بالنسبة للواجهة متاع المسجد. المسجد هذا عنده قصة، نهبطوا توا على الميدان باش نشوفوا الحكاية من قريب. به ما زلنا في البحث متاعنا نشوفوا من البعيد هذاك المسجد النبوي الشريف. راكم نشوفوا يعني لي باراسول متاعو كيفاش مصفين، ولكن لهنا ثم مسجد مهم جدا معروف في التاريخ، وين هاك الوليدات الصغار، هذيك الصبعة متاعو. احنا توا على سفح جبل سلع، هاوك جبل قاعدين نشوفوا يعني ناحية منه. تروي القصة اللي راجل يعني من قبيلة جهينة اسمه أبو مريم الجهني جاء للرسول صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، لو خططت لقومي مسجدا. ايش معناتها؟ يعني ماركينا بلاصة باش نعملوا فيها مسجد. لهنا الرسول صلى الله عليه وسلم استجاب للطلب هذا وجاء وقال لهم: ابنيوا المسجد نتاعكم لهنا ثم قبيلة جهينة وكذلك قبيلة بلي. المنطقة هذه ساكنين فيها نفر من قبيلة جهينة ونفر من قبيلة بلي. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم وقت اللي جاي يخط في المسجد هذا، فهمتي، هم يعني في خيام قبيلة بلي، ولكن لهنا قال المنزل لبلي والخطة لجهينة. يلزمنا نعرفوا اللي قبيلة بلي هم السكان الأصليين للمنطقة هذه، ولكن النفر من جهينة هم من المهاجرين، والله أعلم. هذا مسجد جهينة وبلي من الداخل. في هذا المكان صلى الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام كل ما كان يزور يعني قبيلة جهينة وبلي صلى الله عليه وسلم. إلى حد الآن المنطقة هذه زرناها أكثرها وشفنا أعظم المساجد اللي فيها. والسلام عليكم. ومر صلى الله عليه وسلم بقديد على أم معبد الخزاعية.